تعال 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 تعال، شاهد المقطع. نمسي ومعلي جامع والنوقة والمزعوم. تعال تعال تعال، هاي مو سالفتك. انا اقول لك هسه تعال، شنو الفرق بينك وبينها؟ هي دا ترقص وانت دا ترقص، يعني ماكو فرق بيناتكم، تمام لو لا؟ مجرد ان انت رجال وهي مرة. اليوم احنا نريد ننتقد شخص دا يرقص، نسوي نفس حركاته، لازم نرقص وننتقده. مو انت المصيبة تنتقد بفلان وبفلان، المفروض انت تكون number one. اليوم شفتها ترقص انتقدها، بس مو ترقص وياها. انت اليوم مقدم برنامج، انا بس اريد اقول لك هاي، انت مقدم برنامج، يعني يشوفك فلان وفلان، والمصيبه ما طالع على حساب خلينا نقول تيك توك لو حساب فيس لو انستغرام، وتذبحك تشتغل بقناه، وهيك الانتقاد صار. بس انا اقول لك اياها من.